مين واقف عالباب؟ أمو أمو أمو. يلا بسرعة شوفوا مين واقف عالباب. سمعنا الباب يدق دقاته حلوين، يلا الباب نشق نعرف مين جاينا مين. سمعنا الباب يدق دقاته حلوين، يلا الباب نشق نعرف مين جاينا مين. وين الكلب؟ وينه؟ يلا وين الخروف؟ يا طلع يا نطة ستي عنده مزرعة، ومزرعته في حيوانات. بدنا نشوف الفيل، وين الفيل لفوق؟ وين السعدان لفوق؟ وين البطريق لفوق؟ وين النحلة لفوق؟ والأسد لفوق؟ والضفدعة؟ يلا بدنا ننط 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 ننط. شاطرين. إيا إيا أو. يلا ندور، يلا دوروا دوروا دوروا. يلا يا دورة. إيه صوت الخروف، وين خروف؟ وصوت الكلب عم نسمع. وين الأرنب؟ هياتو. وعشان تيجي دورة بدنا ننط عالي لفوق. مين بينط عالي لفوق؟ يلا أشوف. يلا نعد ل10 عشان تيجي دورة. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. ايدينا لفوق لفوق لفوق، ايدينا لفوق. يلا نطوا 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 نطوا. شوكولاتة؟ بخربوا اسنانك يا سبونج بوب. بعدين مش لازم ناكل كتير شوكولاتة، لازم ناكل غذاء سليم. مين هو؟ سليم. مين سليم؟ جارنا. لا، غذاء سليم يعني خضرة شوكولاتة وفواكه وشوكولاتة وطبيخ وشوكولاتة وحليب وشوكولاتة. بينفع كل الوقت ناكل شوكولاتة؟ شوف اسنانن ما احلاهن، شوف انت اسنانك مش حلوين. لازم تدير بالك على اسنانك. شوف الدورة. وين؟ يا دورة. يا بندورة. لا، هي اسمها دورة. يا بندورة. قال هي اسمها بندورة. تزعل دورة. يا بندورة. لا، هي اسمها دورة وهي حلوة كتير وبتحب الأولاد، صح؟ بتغني لها؟ تغني لها لدورة؟ يلا. قال يغني لها لدورة. يلا احنا بنزقف لك ودورة بترقص. يلا نشوف. يلا. يا ابو البندورة الحمراء مزروعة بين الخضرة، دك الماني دك الماني بتاخذ منها وما تشبع، بتصير خدودك حمراء دك الماني. ايش هاي الغنوية؟ قلت لك اسمها دورة. دورة بندورة. بعدين لما صوتك حلو لازم نبعتك تروح تغني على عرب ايدول. لا لا. ليش؟ بعد تغني محمد عساف وغلط. انت بعت له محمد عساف؟ حافظ ايش لمحمد عساف؟ يلا احنا بنزقف وانت غني لمحمد عساف. 1 2 3. اوف اوف اوف. اوف. يلا يلا. وعلت الجارة علونا نحفيها، محلى ومطيبة الأكلة يلي فيها. وعلت الجارة علونا نحفيها، محلى ومطيبة الأكلة يلي فيها. رز الكرشة بحنية، رز مشوي. يا يا يبي يبي يا يبي يا يا يبي. طيب الاهالي نزلوا البراشوت على الاولاد. بقول واحد بنرفع مع بعض، بس شرط ولا ولد لسه يمسك، لانه نطير الباراشوت، ولا ولد صغير يمسك. الاولاد قاعدين يا حلوين، اقعدوا عشان نطير الباراشوت. الاهالي بقول واحد بنرفع سوا، واحد لفوق، نرجع بننزل، اثنين لفوق، بننزل، ثلاثة لفوق، كل رقم مرة. على رقم 10 فلتوا للباراشوت، لازم يلزق بالسقف، إذا بتتركوه كلكم على رقم 10، ولا حدا يضل ماسك على رقم 10، اتفقنا؟ الأولاد الحلوين كنت عدوا معي لل10. يلا تذكروا على رقم 10 ولا حدا يضل ماسك. 1 2.